آمر آمر وازهل زهل تم يا درع القبيلة، أنت زيزوم المواقيف الكبار من أولتها، والله إنك نادر في جيله وفي غير جيله، العلوم الغانمة ربي جمع فيك ثمرتها. ومرحبا رحب الحيا الليلة حبرق المخيلة، في مزون شاف برقها وتسمع زلزلتها. امر امر وازهل ازهل تم يا درع القبيلة، انت زيزوم المواقف الكبار من اولتها، احتزم يا ناصر بن صقر بسيوف صقيله، ما تخون يمينك اللي كل طاله طايلتها، والله انك نادر في جيله وفي غير جيله، العلوم الغانمه ربي جمع فيك ثمرتها. مرحبا رحب الحيا اللي لاح برقه المخيله، في مزون شاف بارقها وتسمع زلزلتها. هذه اول ليلة في العيد ما هي بي ليلة، والتهاني للقبيلة في اجتماع معايدتها، والنعم شيخ المحاميد دعا كل يجيله، من شيوخ فعلها بالطيب يرفع منزلتها. أشهد أن بن صقر مشهور شيخ ينعني له، رمز شامخ للوطن معطيته الدولة ثقتها، يملك الحكمة وحل كايده بهون وسيلة، سهلة عند أهلية من الشيوخ استصعبتها. محتزم بابا وفهد واخوانه رجال الاصيلة، رجال اهل الشر والفتنة وطاف قرقبتها. واحتزم بعيال صقر اللي مواقفهم ثقيلة، الشيوخ الشيوخ دايم نظرة العالم جهتها. يرحم الله صقر زيزوم المهمة المحيلة، هبته من فوق سطح الارض لو انه تحتها. والرحل شيخا من الدنيا يجي شيخا بديله، بارك الله في بقيل وشيخ تمت وارثتها. ادري ان بقيل لو فعل وقصور ظليله، سيسها بالشجاعة والحمية واجهتها. الرفيق نقدره والخصم نلعن سلسبيله، في نهار يختلط دخان بقعة بغبرتها. من سليم اللي يماني هم على الطلب طويلة، والتواريخ القديمة والجديدة منصفتها. والقبايل والنعم هم جادها مع القليلة، منها ظلم حقوق خلق الله ولا نظلم بختها. حيدر الله ثم سلمان الحزم من جيد خيله، سيدي سلمان عز المسلمين ومفخرتها. جمع صفوف العرب لو كل واحد منفصيله، والعرب لولا اجتماع الصف ما شفت بركتها. في يمين حر اشقر ما يعرف المستحيلة، لا عزاء للفرس لابوها على ابو ماركتها. امر امر وازهل ازهل تم يا درع القبيلة، انت زيزوم المواقف الكبار من اولتها، احتزم يا ناصر بن صقر بسيوف صقيله، ما تخون يمينك اللي كل طاله طايلتها، والله انك نادر في جيله وفي غير جيله، العلوم الغانمه ربي جمع فيك ثمرتها. مرحبا رحب الحيا اللي لاح برقه المخيله، في مزون شاف بارقها وتسمع زلزلتها. هذه اول ليلة في العيد ما هي بي ليلة، والتهاني للقبيلة في اجتماع معايدتها، والنعم شيخ المحاميد دعا كل يجيله، من شيوخ فعلها بالطيب يرفع منزلتها. أشهد أن بن صقر مشهور شيخ ينعني له، رمز شامخ للوطن معطيته الدولة ثقتها، يملك الحكمة وحل كايده بهون وسيلة، سهلة عند أهلية من الشيوخ استصعبتها. محتزم بابا وفهد واخوانه رجال الاصيلة، الجمال الشر والفتنة وطاف قرقبتها. واحتزم بعيال صقر اللي مواقفهم ثقيلة، الشيوخ الشيوخ دايم نظرة العالم جهتها. يرحم الله صقر زيزوم المهمة المحلة، هبته من فوق سطح الارض لو انه تحتها. والرحل شيخ من الدنيا يجي شيخ بديله، بارك الله في بقيل وشيخ تمت وارثتها. ادري ان بقيل لو فعل وقصور ظليله، سيسها بالشجاعة والحمية واجهتها. الراس من العن سلسبيله، في نهار يختر الدخان بقعة بغبرتها. من سليم اللي يمانيهم على الطرف طويلة، والتواريخ القديمة والجديدة منصفتها. والقبايل والنعم وامجادها ما هي قليله، من حقوق خلق الله ولا نظلم بختها. في دار الله ثم سلمان الحزم من جيد خيله، سيدي سلمان عز المسلمين ومفخرتها. جمع صفوف العرب لو كل واحد من فصيلة، والعرب لولا اجتماع الصف ما شفت بركتها. في يمين حر اشقر ما يعرف المستحيلة، لا عزا للفرس لابوها.